उन्हीं की चौखट पे जा के मांगो हुजूर देंगे, ज़रूर देंगे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن هو الله الذي لا إله إلا عالم الغيب والشهادة هو الرحمن هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله